السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد على قناتكم قناة سبعة صنايع. النهاردة هنعمل مع بعض تشكيلة جلاش زي اللي بنشتريها من برا، شكلها حلو قوي وطعمها أحلى. لو انتوا بقى عندكم ضيوف بتبقى حلوة جدا في التقديمات، ولو انتوا من أصحاب المشاريع بيبقى صنف حلو جدا انتوا تضيفوا له القوائم بتاعتكم. تابعوا الفيديو آخر إن شاء الله الفيديو عجبكم ويكون مفيد بالنسبة لكم. وما تنسوش لو الفيديو عجبكم تعملوا له لايك، ولو انتوا مش مشتركين في القناة يا ريت تشتركوا وتفعلوا زر الجرس وتختاروا الكل عشان يوصلكوا كل إشعارات فيديوهاتي الجديدة. ويلا نشوف وصفتنا النهاردة هنعملها ازاي. هنا عندي لفة جلاش نص كيلو، بحطها بين فوطين مطبخ، والفوطة اللي ببقى مغطياها بيها بتبقى مندية خفيف خالص عشان ما تنشفش مني. هاخد اول ورقة واعمل بيها الفكرة الاولانية اللي هي اساور الست. هقسم الورقة بتاعتي نصين بالشكل ده، وادهنها كده بالسمنة السايحة دهنة خفيفة خالص. وهنا عندي مجموعة كده من عيدان الشوي الخشب، يعني حوالي 4 أو 5 عيدان بلفهم مع بعض ببلاستيك راب عشان يبقى ليهم سمك شوية. لو عندكم أي أداة تانية ممكن تستخدموها تبقى بالحجم ده استخدموها. هنا تنيت الورقة على العيدان بتاعتي ودهنتها برضو بالسمنة مرة تانية. في التانية دي هلفها رول بالشكل ده كده، واسيب سنتي مش هلفه، واقوم جايه مكشكشاها بالشكل ده كده ومطلعه العيدان بتاعتي منها، وابدا ان انا الفها بالشكل ده كده. الجزء اللي في النص ده هيبقى القاعده بتاعه الحشو بتاعتي، شايفين شكلها من تحت. هجيب بقى الصاج مش دهناه اي حاجه خالص، وابدا اثبت فيه القطعه بتاعتي، وبخلي القفله بتاعتها عند سور الصاج. ويفضل جدا ان الصاج يبقى السور بتاعه او الحواف بتاعته منخفضة عشان البقلاوة بتاعتي تستوي كويس وتاخد لون حلو وموحد. بكرر بقى العملية كده زي ما انتوا شايفين، وابدأ ارصها الزقها فيها، وبرضو القفلة زي ما قلت لكم عند الحافة بتاعة الصاج. والفكرة التانية اللي هي البقلاوة التركي، بقسم الورقة بتاعتي على 3 وباخد تلت منهم وادهنه برضو بالسمنة كويس، وبرش فيه كده شوية من الفستق المفروم، وتقدروا تحطوا فيه اي مكسرات متاحة عندكم. بكشكش الورقة بالشكل ده كده، وبسيب الطرفين بتنيهم على جوه، والجوانب برضو بتنيها بقفلها بالشكل ده كده، وتبقى ده الشكل النهائي بتاعها. انا هنا هعمل بالفستق والفول السوداني. بكررها معاكم برضو عشان تشوفوا الفكرة مرة تانية زي ما انتوا شايفين كده. برصها في الصاج بتاعي. وتالت فكرة معايا اللي هي صوابع الجلاش المكشكشة، هجيب ورقة الجلاش بتاعتي كاملة وادهنها بالسمنة السايحة، واحط فيها برضو الفستق المفروم او اي مكسرات عندنا، وهجيب مجموعة عيدان الشوي برضو احطها في النص كده، واتني الورقة وادهنها برضو بالسمنة، وابدأ الفها كده وهكشكشها. بس فكرة بسيطة خالص بيبقى طعمها حلو قوي. وبعدين بقى هقسمها، انا هنا هقسمها على 2 بالشكل ده كده، وهرصها في الصاج بتاعي، واكرر نفس العملية لحد ما اخلص الكمية بتاعتي. زي ما انتوا شايفين الصاج بتاعي مشكل ازاي. هعمل بقى رابع فكرة معانا، هجيب ورقتين من الجلاش واحط بينهم سمنة برضو سايحة. هنا هعمل بقى المثلثات المكسرات، هدهنها بالشكل ده كده، واحط الورقة التانية عليها وبرضو هدهنها. هجيب هنا بقى شوية مكسرات، فول سوداني على جوز هند بسيط وزبيب، وهحط عليهم شوية من الشربات، معلقتين شربات كده لحد بس كأنهم مبلولين كده، مش عايزة شربات كتير. وهقلبهم مع بعض وارصهم كده على صف واحد في ورقة الجلاش بتاعتي على الطرف، وهبدأ اسويهم كده بايدي. وهتني كده طرف ورقة الجلاش طرف صغير كده، وبعدين هقلب المكسرات بتاعتي بالشكل ده كده وابدأ اسويهم، واتني بقى لحد اخر الورقة بتاعتي. لو في طرف زايد كده هتنيه على جوه بس بالشكل ده كده. هجيب بقى السكينة بتاعتي تكون سكينة حامية، وابدأ ان انا اقطعه على شكل مثلثات.
هبدأ بقى ارصه في الصاج زي ما انتوا شايفين المكسرات من جوه عاملة ازاي. هبدأ بقى ارصه بنفس الشكل كده عشان ما ياخدش مكان معايا، وهكرر برضو العملية تاني. ودي اخر فكرة معانا. هنا جبت شوية كنافة كانوا باقيين عندي وحمرتهم بالسمنة، سواء بقى نحمرهم على النار من فوق او في الفرن. بحط عليهم معلقتين من الشربات وبقلبهم كده لحد ما تبقى زي الرملة المبلولة. بجيب ورقة الجلاش بتاعتي بدهنها بالسمنة، بحط فيها عودين من عيدان الشيش طاووق كده، وبتني ورقة عليهم وبدهنها مرة تانية بالسمنة. وبجيب بقى الكنافة بتاعتي برصها كده على شكل صف كده. لو حابين بقى نضيف مكسرات او جوز هند زي ما تحبوا، بجيب كده بعصايتين الشيش طاووق بتني الورقة على الحشو وبضغط وبفضل بقى ألف. هتجمد معايا العصيان دي، بتجمد معايا ورقة الجلاش وبتخليني ألفها بشكل أفضل. نقطعها بقى بالحجم اللي احنا عايزينه. انا هنا قطعتها صغير عشان تبقى حلوة، شكلها حلو في الطبق بتاعي. وكنا عاملين الوصفة دي في فيديو لوحدها، هسيب لكم اللينك بتاعه في اعلى الشاشة وفي صندوق الوصف لو حابين انتوا تشوفوها يعني بشكل تفصيلي اكتر. ده كده شكل الحشوة بتاعتي، بيبقى صنف برضو حلو جدا، بيبقى طعمه حلو قوي. هرصه في الصاج بتاعي. ودي كده الكمية بتاعتي بعد ما خلصت، وكمان في ورقتين اتحضروا معايا، يعني كمان كان ممكن الكمية تبقى اكبر من كده. كل ده بنص كيلو جلاش. هجيب بقى السمنة السايحة وابدأ ادهن الاصناف بتاعتي دي دهنة كويسة، وبدخلها بقى الفرن على درجة حرارة 180 لحد ما تحمر. بس بقى بالنسبة لأساور الست بخليها بس كده تاخد نص سوا، وبطلعها بحط فيها الفستق وبرجعها الفرن تاني تكمل سواها، وبتبقى بالشكل ده كده. ما نبالغش في السوا قوي، خصوصا في الأصناف المحشية بالمكسرات والكنافة عشان ما تنشفش مني. زي ما انتوا شايفين التسوية بتاعتها من فوق من تحت اخده لون حلو جدا. هنا بقى بجيب الشربات التقيل، كوبايتين سكر لكوباية ونص مية. الشربات عندي بارد والجلاش سخن. ببدأ اسقيه بالشكل ده كده، واسيبه بقى لحد ما يتشرب الشربات بتاعه. زي ما انتوا شايفين التوريقة وشكله تحفة وطعمه بجد احلى. قادرة لكم بجد كل الاصناف دي طعمها تحفة، كلها احلى من بعض. اتمنى انتوا تجربوها. هنا بقى هجيب شوية من الفستق كده واحط على البقلاوة التركي، وبرضو الصوابع الجلاش الكشكشة دي. وابدأ بقى ارصهم في الطبق بتاعي زي ما انتوا شايفين. التشكيلة تحفة وطعمها بجد رائع. اتمنى انتوا تجربوها، ولو عندكم ضيوف يعني هتبقى طبق كده شكله فخم وطعمه كمان. وكمان لو انتوا من اصحاب المشاريع تقدروا تعملوا الاصناف دي، بجد شكلها تحفة وطعمها حلو جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون مفيد بالنسبة لكم. وما تنسوش لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك وشير واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس واختيار الكل عشان يوصلكوا كل اشعارات فيديوهاتنا. متنسوش كمان تقولي رأيكم في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمة الله.